شرع. سير البرغوش الاول. عطيني تيسع. شوف من اليوم انا هو اخوكم، انا هو باكم، وانا هو امكم. اش الكلام؟ وانت المخزن انا عنديش تبيعه. مرزاق مرزاق اخويا، انا اخويا اخويا راه شرا عليك بنادم معنا هنايا اخويا، ياك؟ انا ما باقيش ديري ديك شي حاجة مرزاق، قلنا لك ديك المرة شي شوية القضيب. ها هما راه كاينين تما، لا والله جدي معاهم. خليه شوف المعلم، انا راه بنعرف واحد البياسه ماضيه وما غاديش تلقاها في السوق. تنعرف الرواي زين، انا عقلت كيف قال لي الرواي هاك البوليس شكون معايا؟ علاش دايرة؟ زيد رايديك اسيدي، دابا تعرف انا ما تعرف. هذيك الشباب ما دايرين والو. هذاك هو العدو ولا جوج ديال الطوموبيلات. اي راه واقيلا يلاه خرج من الحبس، هذاك الحياة كلها هي مدوزها في الحبس. كان عندي مشاكل، المرأة مريضة، الكريدي ديال الحامل. ربي خدي يا راحتك وشربي يا مع راسك. الشراب شربي شربي الزين ديالي، الزين ديالي الحبيبة ديالي، نجي بحال هاد البقرة اللين ديالي ديالها. ديري على وجهك الوليدات، راه عيب عيب هادشي اللي كدير، شوفوا قدام ولادك. انا قلت لك ولديهم قالوا تخرجي عليا في حالتك انت وياهم. سير الله يهنيك انت وهادوك الوليدات، انا بركة عليا الزين ديالي. كل ما كنتي عزيز كاع ما نجي معاك انا كاع. راك عليا الزين ديالي الجبانه. حق سيدي ربي خلاك في هاد الحال، ديما غتبقى اللور اللور. هاد الحال ديما ديما تبقى الشرع. سير البرغوش الاول في حالك، عطيني باتساع. تحس العصا انتيا انتيا يبغى تحس العصا ثاني انتيا. ما بالناش. لا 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 راك يقول انا بغيت نتزوج بالحبيبه ديالي وضرب الدار. يا ربي يا الله يا ربي تاخذ الحق يا ربي يا مولى الكريم يا ربي يا مولى الكريم. خذي يا راحتك الزين ديالي اعوبي. يا ربي واخده راحتي بخير وعلى خير. يا وجه راسها ديما تتلاق ليك نجي العصا. ما تجي يا حبيبه. نعم. غادي نمشيو في حالتنا. يلا زيدو نخرجوا كاع نطلع حنايا. البقرة اللي وتبقاي مقابلين. موتي بقاي فيها. تيو هادوك الزواغ ديالك. يلاه في حالك. موتي وبقاي تما. الله ياخذ ربي ياخذ فيك الحق. الله ياخذ فيك الحق. الله ياخذ فيك الحق. تعديتي عليا مالك العيالات، تكرفستي عليا. يا ربي تاخذ لي حقي يا مولانا ربي، تاخذ لي حقي انا وليداتي. تكرفستي عليا وتعديتي عليا. اش داكشي؟ اش جايين عندي؟ اش باقي بغيتو عندي؟ السلام عليكم الوالد. دويره هي من بعد؟ اي نسكن عندك الوالد. سكنوا عندي؟ يا ولدي راه مرتي ما بغاتكمش، اش بغيتي ندير لكم؟ سير ولدي رجع عند امكم سكنوا عندها. قالت لنا سيروا عند باكم. راه قلت لك ما عندكم ما ديري عندي، مرتي ما بغاتكم، ديك سير عند امك سكن عندها. شنو دابا الوالد بنا نبقاو حنا ضايعين في الزناقي؟ طيب الزناقي وامكم ما بغاتكم، اش بغيتي ندير لك انايا؟ ما عندي ما ندير لك، الغالب الله. سالي هاد الهضرة، سير رجع عند امك. شوف من اليوم انا هو باكم، انا هو امكم، انا هو خوكم، مكاينش هاد. يلا. جاو معنا الدراري، جاو معنا. راني عييت اخويا. انا عييت. بجوجكم عييتو، حنا قربنا نسالي. كريم سير قدوك المخاد. تبا امين تاع. واخا. يلا يجي لينا شي تاول وصافي. صافي الدراري داكشي هو هداك. المهم هاي البراكه دابا قاتشيناها، حنا لقينا دابا فين نعسو، ما غاديش نطولو فيها ان شاء الله. الله يجي لينا شي تاول تلاخ، نتوما راكم مع خوتي، ما غاديش نخليكم انايا، كونوا معايا رجال، ما تخصكم حتى حاجة، نتوما دابا معايا، ما غاديش نخليكم، تا خويا وانت خويا، صافي. راشد الله يحفظك، لا ماشي 100 راشد الله يحفظك، شي 100 دريال. ايه انا شي تاول الخير. الله ما تشفرناش. لا لا كون هاني، يلاه الله يسهل عليك، الله يحفظك. خويا الله يحفظك، خليه شيخ مع الله الله يحفظك. الله يجزاك الله يحفظك. زين يا خويا، اي ولا يقولها. روح يا مرجع. يا اخويا العمدة. روح يا مرجع. الله يحفظك الله يسهل. وين روح اخويا؟ ايوا شات بيك. اش كدير مرزاق عاوتاني؟ مالك؟ اش لا اله الا الله اخو بيضاء. هنيه. الله يحفظك. واش بخير؟ الله يكبر بك. الله فيهم. الله يحفظك اخو بيضاء. اش خصك مرزاق عاوتاني؟ هكا انا خويا مرزاق هذاك راه مخلينا انت اللي بغيتي ديرو. ايوا واش غنقول لك اخويا مرزاق؟ الله يحفظك اخو بيضاء. اجي دي معاك هاكا دي بعدا شري بها شي دوانينات. شوف ما نعاودش معاك الهضرة، كلشي تتبقى دير ديال بنادم، شي ديريك شي كلشي ديالك، محل ديالك مرزق. الله يسهل. مرحبا. والله يهديك اخويا. انا ضايع وين انا بدات تقسم. نوض نوض قاعد نوض. هاك ديالك. باش نبقاو في هاد البلاكه ديما؟ ديما غادي نبقاو فيها يجي لينا الله شي تاول تاع الخير. ما عادش يجي بابا يدينا. ها؟ لا ما عادش يجي بابا يدينا. اش اخو انت ما عندكش القلب؟ نسيتي اخي ما مشينا عنده جمع علينا للزنقه. لا دابا بابا انا هذاك غادي يجي يدينا. ايه واخا تسنى باباك دابا يجي يديك. تسنى له. ما حملتش هاد البراكه. لا ماك اخويا قدها بدباعي بخير وعلى خير، واكل شارب بخير، تتنعس بخير، ما مبوزتك حد، ما خارج متشاهد في الزناقي والو، واكل صافي. ودابا غادي نقالت لكم واحد الكاميله. يا سلام. مرزاق مرزاق. انا خويا اسامة. يا مرزاق الله يحفظك. جيت سولت عليك في الحومه قال لي تخاصمت شي مامارين الدار. هادشي شي مشاكل عائلية، الوالد تخاصموا والوالدة ولات عايشه انا وخوتي في الزنقة في واحد الباك. الله اخويا عرفتي اخا رزاقه ما سقرت لك والو، راه شي انت واحد الوالد كي جاي. عرفت اللي كاين اخو اسامة واحد الوالد تاع كدا ولا انا عارف اللي كاين. الله يجيب لك شي تاويل اخا رزاق. الله يحفظك اخويا اسامة. الله يكرمك. كريم كي داير وليدي؟ صحتك لاباس؟ كي داير وليدي؟ الله يكون لكم في العوان. ما جاش باكم؟ الله يكون لكم في العوان وليدي، الله يكون لكم في العوان، الله يكون لكم في العوان. كي داير ولدي؟ ما سول باكم؟ لا ما جاش عندنا، من نهار مشينا عنده نهار جرى عليكم ما باقي سول، ما بقى سول. الله يا وليدي الله يكون لكم في العوان. الله يحفظك امي. الله يكون لكم في العوان، الصبر. الله يكون لكم في العوان. الله يكون لكم في العوان. الله يحفظكم. تلقينا الخير في الباني وما لقيناه في والدينا. مرزاق مرزاق. شكون؟ باباك اولدي، باباك. صباحة الله ما كنتش بيت. نزل نزل اولدي بغيت نهضر معاك. نزل نزل، راني لقيت لك واحد الخدمة. خدمة؟ خدمتي حتى انت عاد باش تخدمني انا؟ وي نزل اولدي بغيت نهضر معاك بعدا. نزل ايوا نزل. شنو هي هاد الخدمة؟ اقعد بعدا ولدي، اقعد بعدا. والو. شوف اولدي، انا راه بغيتك تخدم معايا. ما خدمتي حتى انت، بغيتي تخدمني معاك انايا. خصني راه هاد السيمانة غادي نشد واحد المحل، ولكن راه ما غاديش تخدم معايا فيه. كيفاش هاد الخدمة هادي؟ غادي نضربو الطوموبيلات، يعني غادي نصفرو الطوموبيلات. كيفاش غبتي تا غبتي جيب لي هاد الخدمة هادي ديالك وجهك. ايوا ريح، انا راه بغيت لكم غير الخير، وما تبقاش بقى فيك هذيك كثرة الهضرة بحال امك. وخنزر فيا من على هاد الخنزيره. انا قلت لك بغيت لكم الخير، انت جايب خوتك مسكنهم في هاد البراكه هادي، عجباتك بغيتي تصور الفلوس معايا، يلا ما بغيتيش دبر راسك. الله يجعلني انت. صبا هاني جاي الدراري. يلا ماجي الوالد. دير الزائد مع الناقص. شو ما هادو سلوكه؟ هما هادو. القضية راه ساهله. مرزاق مالك؟ انا خايفة الوالد. قلت لك ما عندك مناش تخاف، القضية راه ساهله، وحتى كاع الا قبضوك البوليس راه ما عندهم ما يديروا لك، انت راه مازال قاصر. شتي نشفاو ما عندهم ما يديروا ليه. راه قلت لك ما عندهم ما يديروا لك، انت راه مازال قاصر، وما يكون راسك قاصح وفيك كثرة الهضرة بحال امك. راك عارفه الوالد، انا خايف على راسي، بقى حتى واحد يخاف عليه. راه قلنا لك بركة عندنا من هاد الهضرة ديال والو. انت با حدايا وانت تعلمني الشفا. المهم انت دابا وليتي تدير marche بلا contact، فهمتي؟ غير حاجة وحده بغيت نوصيك عليها ولدي، يبان لك الغاشي ولا العساس ولا يعيق بك شي حد، فرتح، خلي الطوموبيله وقعط وما تجيش عندي للكراج اللي يكون تابعك شي واحد. Attention، يكون تابعك شي واحد وتمشي عندي للكراج. وهادشي ولدي انا دايرة على قبلك انت وخوتك. نشد لكم شي دويريه ان شاء الله فين تستروا فيها. مرزاق نوض ولدي بين لي حنتيتي، اليوم السبت والطوموبيلات هي مشتتين. جبتي طوموبيل ولا جوج؟ يلاه جبت وحده الوالد. نوض عاود جيب الاخرى، اش فيها مالك؟ ما بقاش ليا معاك. راه قلت ليه 6000 درهم هي اخر ثمن، ولكن هذاك الثمن قاصح بزاف اخو الشريف. يا خويا الا الثمن قاصح عليك وغالي عليك خليه بلا ما ديه. شوف المعلم، انا بغيت نعطيك واحد البياسه ماضيه وما غاديش تلقاها في السوق. ايوا نهربوا قاصح شوية اخو الشريف. يا ودي راه ما قاسي ما والو، راه السوق اللي قاسي. المهم انا نطلق من الهضرة. لي فلوس يا الوالد. اش من فلوس تا انت نجمعهم لك باش نجي لكم شي دويريه انت وخوك. وامتى بالسلامة مشيت تشري لنا هاد الطواجي؟ دابا واحد العام ولا عامين يكون قابز مع راسك. راك عارف الوالد، اخوتي مازال صغار، حنا عايشين غير في بالك. راه قلت لك كلشي غادي يكون عندكم، لما يكون راسك قاسح حتى حاجة وكون معايا ناضي. يلا جمع راسك. السلام عليكم. شريف ثانية كي دايرة القضية عندك هنا؟ شوية الحمد لله. مزيان. سمعني اش غنقول لك، كاينين شي ناس كيشفروا الطوموبيلات، ما عرفناهم شحال، واش واحد واش جوج واش ثلاثة. بغيتك تحل عينيك مزيان. النمرة ديالي باقا عندك ياك؟ باقا عندي. الا شفتي شي حاجة صوني عليا. وحل عينيك مزيان. هيا نعم. السلام عليكم. فين الجميع؟ انا الدعوة على خير، ماشي مزيان، ماشي بخير. الله يودي فين غادي؟ نمشي نتغدى واحد القصيص. ويلي العفو. باقي ما تغديتيش في ساعتي اخويا بالله. يلاه سير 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 ما تعطلش. سير. اييه. الو الو والي، الطوموبيله ما باتش تجمع ليا، درت زايد معنا قسم ما باتش تجمع وما باتش الوالد ما باتش. ما غاتسنيش انت، سير داركم يلاه خرجها. الوالد فين كاين؟ يلا واحد الشفار عندك انا في الطوموبيل تاعك دابا تكون عندي. يلا جي. ها هو جي. ها هو عندك الشفارة تيمخرج الطوموبيل. ها هو جي. غير شي واحد كتعرفو في الدائرة كتعرفو. ها هو قال بوخلك دابا نخسر هاد الطوموبيل بحال الشر. جا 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 سير. قلت لك واحد من هذوك جيت روح على عرض والله لا الله نطلقوا. اشو انا خصني عندكم. انت خليتي التليفون ها؟ انت خليتي الشاب. سكوت هضره ما تجينا سكوت. الطوموبيلات سكوت اسيدي، دور وجهك عند الطوموبيل سكوت. انت علي هذا الشيء حطوا عليا انتوما بجوج الكوميساريين. دابا نشوفوا واش داير ولا ما دايرش. والله ما داير انا والو. السلام عليكم. السلام. معلم بخير؟ ماشي مزيان. الله يحفظك من الله يرحم الواجب. نطلبك الا كاينه شي خدمة الله يسهل عليك. خدمة؟ خدمة ساعتين الدراري دير شي ايامات عاد رجع عندي اخويا. شوف الله يسهل عليك واخا غير نشطب المحل نسخر لك غير لك الله يرحم لك الوالد. فايت لك خدمتي mécanicien؟ اييه معلم فايت خدام mécanicien. طابتي تنعرف نبدل الروايد نبدل الزيت على عقل خفيف راه المعلم. قال لي تيبدل الروايد تيدير الزيت صافي mécanicien. شوف كيفاش الله يرحم لك الوالدين المعلم. هاتي ما دتيه غدا ان شاء الله. اسميتك بعدا؟ مرزاق. مرزاق. غدا ان شاء الله دوز عندي مع 9. الله يرحم الوالدين. 9 9 تتكلس باس تنحل انا مع 8 الا ربع 7 ونص. الله يرحم الوالدين. الله يسهل عليك. الله يرحم الوالدين المعلم. مرزاق معلم طلقنا شوية اخويا. ايوا معلم راني معاك. شحال بعد السنة باقي ما حطيتش الصوت ولا؟ بشوية بشوية الله يحفظك. شوف اش خصو سير عاونو سير. السلام عليكم. سبيكس سي بوحسين. هانيه ديال بخير. السبيكس امور هاني. هانيه كنشوف فطور ولا والو؟ فطور الغدا هذا ماشي فطور. هانيه هذا السبيكس. بسم الله. ما انت شي جيرين كذاك ليه راه هو. لا مرزاق ما عرفت. المهم راه هو هذاك اللي تحت الطوموبيله. لا عندي الباع قال لك بغا يخدم يجي مع التسعود حنا خدمناه وما عرفتهاش. كيبان لي الله عمر هذا راه الساعة. هو راه هذاك هو العدو ولا دوت تاع الطوموبيلات. هذا ولا دوت تاع الطوموبيلات. اي راه هو يقيل يلاه خرج من الحبس. هذاك حياته كلها هي مدوزها في الحبس. حياته كلها مدوزها في الحبس. تيجي السرقة هو وبواه. مرزاق. ايوا معلم. شوية الحمد لله معلم انا قربت نسالي. نوض بيتك واحد الطريقة نوض. ايوا معلم. ليا. ايوا معلم. فايت مدوز الحبس انت؟ ايوا معلم فايت مدوز الحبس وخرجت غير البارح. خرجتي البارح وما قلتيها لياش؟ معلم كون قلتها لك ما جيتش تخدمني. اسمع نقول لك اخو مرزاق، هنا عندي الناس تيجيو الله يعمرها الناس بعقلهم ما يسقوا لي الخبر. انا واحد عندك فايت مدوز الحبس انا خارج على راسي. سير جمع هذوك الحوايج الله يرحم والدين سير الله يسهل عليك. وشوف كيفاش دير الله يرحم الوالدين المعلم. كيف انت الله يرحم الوالدين هز حوايجك وسير دبر على راسك باش تاخذ الله يرحم الوالدين وانت مرزاق. دابا معلم اي واحد مدوز الحبس ما يخدمش ولا كيفاش؟ يدوز الحبس ما يدوزش الحبس شغلو هذاك. انا تنشوف راسي الله يرحم لك الوالدين. سير الله يرحم الوالدين شكارتك وجه هزها وسير الله يرحم الوالدين في حالك. الله يرحم والديك سير دبر راسك كتاخذ الله يرحم والديك الله يسهل عليك. مزيان تبارك الله كاينه هي هاك الفلوس تاعك بعدا. ها انت معاك اخويا سير الله يرحم والديك سير. ها ما كاينين كتار سير الله يسهل عليك. مرزاق مرزاق خويا. اخويا شراها عليك بنادم بينك اخويا تبقى معنا ولكن شراها عليك بنادم اخويا. ياك؟ ايه اخويا هو اللي شراها عليك. شكون هو هذا؟ واه صاحبنا تيقولوا ليه السبيكس. ولا بدات السبيكس فين غادي نلقاه؟ اخويا هاد السبيكس هذا قالوا لي تيقول لها هاد الجهة جهة les villas. واخا الله يرحم الوالدين عشيري. هاني اخويا. رزق الله اخويا هاني الله يرحم الوالدين. اللهم يسر اخويا. الله يحفظك. الو الوالي، الحمد لله، كي جاي انت بخير؟ انا الوالد اخرتي البارح. هاي حدا الحمام اللي كاين في الحومه. يلا صافي اجي نتسناك تما. يلا الله يسلمك. مرزاق سلامة ولدي. الله يسلمك الوالد. غالية الحمد لله. أمدرا فكرتي بهداك الشيء اللي قلت لك؟ شوف الوالد، انا ما باقيش بغيت نرجع للحبس. راه ما باقيش غادي ترجع للحبس، حيت ما باقيش غادي نديرو نفس الاخطاء اللي كنا درنا. راك عليا الوالدة تبداش عليا ثاني بهذيك السيديه تاع بين نجي لكم دويره فين تعيش انت وخوتك. انا خوتي اللي كنت هاز لهم الهم ماتوا، وبارك عليا الوالد. ما باقيش تفكرني في خوتك، الله يرحمهم، هذوك راه تهناو. وزيدون راه كاين عندي مشاكل، المراة مريضه، الكريدي ديال الحانوت. ودابا الا بغيتي تعاون معايا نتعاون انا وياك ونديرو شي دويريه فين نعيشو ونستقرو. اش قلتي؟ ما تنكميش. انا ما تتكميش. مرزاق هو مرزاق. واش عرفتي سميتي؟ عرفتيني؟ كنت نجي نعرف كنت وجهك مخبي وجهي الكاسكو. زعما اجي معلم. ما بغيت تخاصم. هاني داخله الدخلة اجي ومكبري ليا في قاع وجهي. ما عقلتيش على هادي. جيتي؟ واخا جيتي غبورات هادي. كيفاش ما كاين؟ كيفاش دخله؟ هانيه بعدا انت. ما لقيتيه يلاه وصلت. نشوف واحد صاحبنا راه يلاه خرجت انا هي البارح ياك، وخدمت ميكانيك، وواحد صاحبنا جبد لي صداع مع المعلم، بغاونا نرجعوا لهادشي تاع السرقة، وانت راه عرفتي دوزت انا وياك الحبس باقيين غير صغار. ياك؟ واحد صاحبنا قال لي تعمر جهة الفيلات. يلاه يلاه. Yeah. الوالد. نعم اش داكشي؟ الوالدة بنت تزوج بواحد البنت. واحد البنت؟ ومنين انت تعرف هاد البنت هادي؟ وماشي بزاف هادي باش تنعرفها الوالد. ولا تزوجتي بهاد البنت فين غادي تسكنها؟ اجي نكري انا وياها. تكري انت وياها طايحة على راسك. زوج هاد الزواج هذا راه ما خدامش ليك. اش ربحت انا من الزواج؟ الا المشاكل. وليد هاد البنت غادي نتزوج بها، هي غادي نتزوج بها. راه قلت لك هاد الزواج ما غادي يليق لك. شوف الوالد غادي خصوني واحد شوية ديال الفلوس خاصك تعطيهم ليه. الفلوس؟ بعدا نضربوها واحد الضربة ولا جوج وديك الساعة نعطيك الفلوس. واش الوالد انت تقلب على الحبس؟ راه بحال ضربنا جوج طوموبيلات اصاحبي. راه قلت لك بلاتي نضرب واحد الضربة ولا جوج ونعطيك الفلوس وبركة عليا من هاد الهضرة. تعيش راسي. ما تتسناش واحد اخويا هنا. ماشي كارو اخويا، راه هو مول الكارو. ايه لا الله يعفو عليك عشير. الوالد اصاحبي انت هنا وانا تنقلب عليك، انا ما خليتش نقلب عليك هما كاملين. سمعنا خيرك سي باش ما كاين. شوف الوالد انا البارح تباني جوج ديال العساسه، كون ما فرطوني رجليا كون دابا تيتصنتوا ليا في الولاية. ايوا ولدي نوع انت اللي كيزهد ما عرفتش كيتصرف. دابا وليد انا تنزهد وما عرفتش كيفاش نتصرف، وحتى انا الوالدة تيجيب من الاخر. انا هادشي تاع السرقة تاع الطوموبيلات بقى عندي ما ندير به، وحتى ديك بنت الناس الا ما بغيتيش تمشي معايا لدارهم غادي نمشي بوحدي وغادي نقول لوالديها انا راه مقطوع من شجرة، واصلا انا راه مقطوع من شجرة، انت راه ما نافعني بوالو. ياك اولدي. واش عمرك شي اب تيخرج ولدو السرقة؟ خرجتيني وانا باقي صغير ضربت الحبس، انا دابا كبرت بني مستقبلي باقي تابعني، علاش تقلب ليا الوالد؟ خليني نعيش حياتي. شوف اولدي راه حيت كنت كدد راه كنت نقول لك لا طير ولا نطير، فهمتي؟ وحتى دابا مريض ما عنده باس، خاصني يمكن الفلوس. خاصني الفلوس باش نتزوج انا. خصك الفلوس باش تتزوج. ايوا غادي ندير معاك واحد الحل زوين. شنو هو؟ غادي نضرب واحد جوج طوموبيلات، ما غاديش ينوضوا العجاج، جوج طوموبيلات غادي نضربوهم وغادي يكونوا اخر ضربه ضربناها انا وياك، وديك الساعة خذ رزقك والله يعاونك. اش قلتي؟ بل الوالد وليتي تدير ليا ال chantage دابا. يا نضرب معاك الطوموبيلات يا ما نعيش بخير، هادشي اللي بان ليا. اولدي الا بغيتي تتزوج وليتي بغيتي الفلوس هذا هو الحل اللي عندي، وجوج طوموبيلات راه ما فيهمش المشاكل. ودي موفق يا رب. وليد انا مشيت في حالتي انا. لا بلاتي سير جيب الاخرى صاحبي. صافي صاحبي ضربنا وحده واش تقلب على الحبس الوليد. تهنينا عليها، سير جيب الاخرى صاحبي، سير دغيا وكون خفيف رزين ما عندني مخيفطه. يلاه. ما شدتي يا انت الله يهديك تغلطت مع الطوموبيل الوالد. اسكا اسكا يا انت الله يهديك قول هذوك بلا مستر راسي ما صاحبي. قلت غادي نعطي لجين امك. انت قول هذوك بلا مستر راسي تغلطت لي مع الطوموبيل الوالد اصاحبي. طوموبيل هادي طوموبيل باك الفقير الاول. دابا نوريك. ريح يا انت قول ريحه غادي نضربك. ريح ريح دابا بغيتي المنتف يلاه انا وياك اللي حبسك. انا خويا وجه امك انا مزوج انا اربعة. عيط للمخزن وما تنتيش نتاع بنادم. عيط للمخزن يلاه. الو عيط له. الله يرحم لكم الوالدين. شعوف شعوف الله يرحم لكم الوالدين. يا انا وياك انا وياك ما لقيتي ما تشبع كوميسير دابا انا نعطي امك. يا شاف الله يعطيكم الصحة. انا ما بغيت حد والله. كاين تما السمع هذا كان باش طلع الطوموبيل الشك. نوض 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 نوض. يا ودي الله يهديك الشاف راه واش واقع عندك انت هنا المعلم هادشي؟ هذاك باش فرنا بغيت التنيه ديالنا تاع عباد الله حنايا خدامين. انت ديما كاين هنايا خدام في هادشي. يلاه دابا الصباح كنا نخدم بالليل. لا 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 البيضة راهي الرمز 5 المبلغ المركز شي ديما تيوقع تاع هادشي. رقم 5 في الاجتماع. لا ماشي ديما. اسمح لي واحد الدقيقة. تم توقيف المشتبه به على شارع النخيل بن حميد. المركز تمام الوضوح رمز 5 تمام الوضوح.